النهاردة حلقة استثنائية، لأن اليوم ده ما ينفعش نعديه بسهولة من غير ما نتكلم عن العظمة اللي بتجرى في بلادنا العظيمة. من أرض الشمس والنيل، من قلب التاريخ، مصر بتفتح صفحة جديدة من المجد. افتتاح المتحف المصري الكبير، الحدث اللي خلى العالم كله يبص لمصر والمصريين بانبهار، واحنا نقول لها من قلوبنا هاي فايف. هاي فايف لمصر، وهاي فايف لأجدادنا على العلم والتقدم في كل شيء. مساء العظمة على كل مستمعينا الحلوين، مستمعين هاي فايف. معاكم جهاد فكري كل يوم خميس الساعة 6، والنهاردة موضوع حلقتنا عن إنجاز مصر العظيم، عن المتحف المصري الكبير، أكبر متحف أثري في العالم على أرض الفراعنة اللي علموا الدنيا كلها الحضارة والجمال. المتحف المصري الكبير هو بوابة الحضارة الفرعونية للعصر الحديث. انت متخيل انك تمشي في مكان فيه آلاف القطع الأثرية، وكل قطعة بتحكي حكاية شعب عمره آلاف السنين؟ ده مش مجرد افتتاح، ده هاي فايف من التاريخ للمستقبل العظيم. بين تمثال رمسيس وصوت الماضي، بين الحجر والضوء، بتحكي مصر حكاية مجدها من جديد. هنا التاريخ مش بس بيتحفظ، هنا التاريخ بيتنفس. أول ما تدخل المتحف هتلاقي تمثال رمسيس واقف بيرحب بيك وبيستقبلك بكل هبة. التمثال ده مصنوع من الجرانيت الأحمر، وزنه تقريبا 83 طن، وده رمز للقوة وللفخر. عندنا كمان عمود النصر لمرين بتاح. العمود ده بيسجل انتصارات الملك، ومنقوش عليه تاريخه كله كأنه لوحة ناطقة بالحياة. وشوف الجمال ده بقى، وانت داخل المتحف تلاقي عندك صف من التماثيل الضخمة لملوك من عصر الرمسيسيين وغيرهم كتير، موجودة بطريقة منظمة لتعبر عن رحلة التاريخ. طبعا هنشوف راس إخناتون الضخمة. شوف العظمة، عملاق من راس الملك إخناتون والملكة حتشبسوت، وتمثال الإله أوزوريس في قسم المعتقدات والدين. وطبعا الإله أوزوريس إله الموت والبعث عند المصري القديم. كل قطعة هنا بتحكي فلسفة حياة، بتحكي عن حضارة علمت الدنيا كلها يعني إيه جمال، قوة، وإبداع. طبعا الفراعنة مش بس كانوا بيبنوا تماثيل، دول كانوا بيبنوا فكر وحكمة، دول كانوا سابقين بكتير. وده بيظهر في تمثال نفر، تمثال الكاتب، وهو طبعا بيبرز أهمية الكتابة في مصر القديمة. وده اللي المتحف بيكمله النهاردة عن طريق برامج تعليمية وورش عمل للأطفال. المتحف فيه أنشطة كتيرة للزوار، زي مثلا صناعة الفخار، أو التمرين على الكتابة الهيروغليفية، أو حتى صنع مومياء وهمية، كأنك بتعيش تجربة مصر القديمة بنفسك. كمان بتكون في جولات سياحية بتكون مع مرشدين داخليين يشرحوا تاريخ كل قطعة عشان يخليك تخوض التجربة بشكل أعمق. وفي مراكز الترميم الضخمة، وده بالنسبة لي كان مفاجأة، لأن المتحف جواه مراكز ترميم ضخمة مسموح للزوار يشوفوها ويعرفوا عمليات الحفظ والترميم خلف الكواليس، وإزاي بيتحافظ على القطعة دي من الضياع. تخيل تشوف العلماء بتشتغل بأيدي مصرية عشان التاريخ يعيش أكتر وأكتر. كل قاعة في المتحف المصري الكبير كأنها بوابة زمنية في عصر الملوك الأوائل لعصر الإمبراطوريات، ومن المعتقدات القديمة لثقافة الجمال والروح. العرض هنا مش تقليدي، الإضاءة والصوت بيخلوك تحس إنك عايش اللحظة بنفسك. ده مش متحف، دي رحلة عبر الزمن.
وهنا نكون وصلنا لنهاية حلقتنا الاستثنائية من هاي فايف. وصدقوني الكلام عن المتحف عمره ما هيخلص، لأن كل زاوية فيه بتحكي مجد بلادنا العظيمة، ودايما للحديث بقية. مصر قالت للعالم كله أنا الحضارة وأنا المستقبل. خليك دايما على الموجة، خليك دايما في المود الحلو. كنتم مع جهاد فكري في هاي فايف، وإلى اللقاء في حلقة جديدة.